السلام عليكم. الدكالة أجلل به تكون بهرة نتشكر يعني وريد دارن كل الصبح ربي يفاتني غون تقصي التادا اللي سنقورا يلي نني غون أدون تملا إذا عاهد وفاء إذا صاحب صفا ماني غنفل تقصيت ماني غنفل القصة الغزوة اللي سننا نفلت غغزان نفلت اللي غير فوق الليد يمدوكال النبي صلى الله عليه وسلم غغزان غليمان يشرف نقولو يسواس البنج اللي غادي يعقلو فروخ اللي دارس يزقور اللي يزقور هاد يزقورن يعقل يرزماز البنج يبدا أجلد اللي غيجو وينس إلى آخره يبدا يجلد اللي غيجو وينس أتوكال السقرة الناس أيوا تشكم تدخل بالم الدين تدخل بالم ودخل بالم الإسلام أي متوكل محمد والله يتبابتون أبلا كله تخرجم السيون دواء البرصة اللي يديلن إيوا أفرخ اللي مسكين يساوي سيس إن سوا سيدي هادي تيرفتي نكيتي غير أفرخ نصية ورتا داري ورتا جيديت اللي كرا نغايد تجيديت اللي كرا الفايت ورتا صدرا غاد ما ورتا صدرا ما فيه تكرف ياكوي ديالي الناس في سياتاس ياكوي النيت ديال القبطان والعسكر الناس هايا دا زود فسيم الله يتباباتون أو راستا السيم غير خو كلو يسلح واخا يستفسيم غير يوفوس زير نتنسوا الساس نيت مكنتن ناس صافي يلا هات نتاويم صلبلاصتي فلاني اتنين يسلوح مغوانو اللي هوانو غير الخلا اتنين يسلوحن أرداس ندبرنا إما ساتنا حرقن أوين اللي سوانو اللي غير الخلاغين لوحن تنين كل يجيس وغين الزوج نسي ذكرى فروخ الناس لحتيني ماضي بهرة لحتين تبلا يذكرك واخ أنا فروخ لحنتين أسكن سي أساس نسكن يو خدامة يدبر يكشوط نمازاتنا حرقن سكن يو أساس أي عس غيات البلاص اللي نيكاو غارس تخسي ولا مكة الناس الدور تاوي نقطة أو الدور تاوي نقطة أتندي تبع عشرة الدور تاوي نقطة دي تبع عشرة مدنا أتندي تاوي نقطة أتندي تبع عشرة إلى آخره يعس غيلي واللي رسموني كشوطن اللي ختنين لوحن غوانو أسين ديال تسمرت تلديجاز تحين تسمرت اللي 50 واحد الشهر تسمرت اللي أي اللي ختد لوحن غيمي غوانو اللي قند لا الظاهر لا الباطن والو ما يسيوك اللي غنتلوحن غوانو أفروخ تاغويت اللي جاو فروخ اللي سلق قدران سيدي ربي تبارك وتعالى ياتن غمزون الرسول أمزون الرسول أغني جاتاويت إدو يدنيت الرسول صلى الله عليه وسلم ويخليهن أريد تبناد غيت صنص مدنلي غيخلي أسن يقان أي تبناد مدنلي تكرفن أي تبناد مدنلي تكرفصن ما نسي زقور إن كرا خساعتان إبيتي زلاس الناس وفرخ اللي يصدق قرنصيص الناس فلان الناس نعم الناس أفرخ إلا غسكرف إلا خسيجن أيتلقى بلا سراحنس الناس عاكو سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم أفرخ اللي يتنيتك هي يموت الناس الموتور يموت ولا إني المحاولات الموت الليس
هذا أفلسني عفو ربي هذا يتلقى ربي لا ساعة يزري يبيت يزلا يزري غاكودان يزري نيس سدار سيدنا علي من سيدنا علي صدق نصيص غير دوري قنوانو يواي ولا يضرني فوق سيدنا علي يفتي دخل حالة اللي يزمو الناس عمي ماذا كيسكن غيكا يمطون شر هو الرسول الناس ملي غير ما كيسلان غا كيسلم هذا السلا يدمن الناس عليه غاصة ينخطا خطا الدورة الدركي ينخطا الناس ما تني سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس اللي نصرف لا نخص سجن لا نغيس كراف نخدم مرا هاتي نصرفت نغل غدر هاتي مدنا غدرنا السلام عليكم هاتنتلك بدات الليل الناس هو سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما مكسرات الليلة مدنيا الحال دي تسنية دي سنايرو وضن دودا نكي ما مكسرات اساس الناس هاتنتلكمت يوخت نور تلكمت غيومين غصات نغد الصباح هاتي ور الليل الناس ما ملكرات سير غاتنلكما الناس سير هاتي راه داكي التيضا وغرس غي كلي التيضا الكتب لنا الكتب غي كاتو ديت الناس غيكا غي في التيضا يمين شو يجي لي الترجم التوريقي التيضا يبيت الشهر نتوضا يسكر كيس النهار إلا اللي دا شوي أجمر نتا أجمر سيدنا علي إجا المنزول إلا لا رياش زود الطيرية الناس ما سيدي غير كما غين ما رايتني من يغاكل كما غين ما دي يملان ماني غلان الناس سير هنو راه داك اللحم هذاك يمال كله ورا داك اللحم ما داك يمال كله هاني غراس راه داك التيضان راه هذاك السياسة ربي ليمو يشتري سيدنا علي يقمر إن نضع يبرد وريكي والو سلق قدرة ربي إلك واخا إلك منا غير لو عساس اللي عرفتي تمنا ديوزيتي تسيد الشايف يبرم دارتي دي تمنا يسكر ديري كيف درس السلام عليكم وعليكم السلام الناس ما تسير فلان غير الناس غار كيورا عساغ الناس ما فتعس الناس ولا العقل الدورتا ولقطة وشرا مسلمن شرا الدورتا بعد شرا يمدوكان الرسول هاتي يوينتند ويوينتندو وليد الناغ هاتي يراد أتني حرق يراسسني يغوم البرص داكي سيلان أيجي نكاتي ناني يجي عساس هذا الساغي باش نكسو ما تتبع نختيرا الناس أيوا ما نغيز لا الناس لا نغيوانو لحنتني نغيوانو غين أرداس دبرنا تسمونا كشوف دبرنا الفيشتا دبرنا كلشي إما هي مازالت اللي الناس نكي غار تيويد لوقت لحي شراي رامان ياك راكبان شراي رامان تيويد لوقت تيسنت اللي صافي لا هاتي كي غيد مشتاق غيد كي اور اللي رامان وربان غير ساكني أسروق العقل هاتي هي تيويد لوقت توفي تيضغي الناس هو رواح ملي يتنعافاك رواح ملي ماني غلان غوي أوري ميلنا لتندي الناس أسيدي مازال تنتال هاتي مازال داك نملا وتمضرق وين كل مرة ديس نتال تمضرق كل نهتافل كل لو حد نزوج سي سيكر أفرقنا دي لو حد بلا يسيكر الناس رواح مليتني الناس هاتي هاني السيد إلا غير نار يسمونك الشوط إلا داك نمل نكي هاتو رفيقة هاتني جا غدغي الناس واخا يسكر ديري كلش من ولي يسمونك الشوط اللي يافتين السلام عليكم وعليكم السلام الناس ما تسكات الناس ودي كاتي غار واسمونا كروك الشوط هاتي كريم الدكات من الرسول يويت ندوك الليل لو حنتني نغوانو غي هاتي اسمونا غيك الشوط و فياني تيغرا دينو باش تنحرق الاثنين غير تنحرق الناس ايوا ما هي مازالت الليل الناس نكي غير الرايس هي الشاعر النظامة وكان دويد الوقت وكان نكاين غدلات مغرا نغد الفيشطار يستحضر يعني فيها كرا أردي التلغى يعني يوري فينا مي أردي التعيبة الناس هو المناسبة المني حق تشكيل يويشي ربي تبارك وتعالى والله بلا المناسبة المليحة غادي تشكيل
وغادي يقلي دادي غادي تالت غيكا هاتي قدرتني خرج ويغدنسن هاتي راتي يغمي البرص راكيس رايجي غادي تالت هاتي أين دريت هذاك تفك الناس يروح مليين يموندي السيد لي الناس سيدي ما سرت نتالت الناس ولا عائلتي يموندي زي اللي غاسي ملا الناس يمين وانو لي إن يعد ندون اللي تحين تيت 50 واحد يا اللي قدرة ربي إسكاز غيكا يعد ستيد أفروخ اللي يقدر ريح نسايدنا علي إنا يدعم اللي الناس عمي الناس نعم الناس قدر ريح نسايدنا علي الناس ريح نسايدنا أزريل وكان تقدر ما ندير سايدنا علي سمانية خليت نغدوه الناس اللي غاون عمي عليك قدر ريح نس قدرة ربي الزوج ولي بيقول له غير اللي يلسى يزيد الزوج ولي في زكار اللي خلف اللي ندافروخ اللي ندافروخ اللي كل شيء إنا يولي واشيا غيكا تسنت ما تسكرتي الناس الناس سيريني يقول لي دا أدي فوق الحرب ناس هاوي اللي ندقليد هاتي ولا ختند أتنتاويتني ختني وير إجنا فوسيل دياس يوم الزوغ السوفتي زخت ما هو يجاز تغفوس الناس أم الزوغا يمون تقالو نصو وينس أم الزوغا دا ديز أدا زور ترزمت أتيتش تغفوس غيكا تاويتاست السيد اللي يسكي ديري كي كيما قال لي اللي نقولو زودا جديك نقوش سيدا من الناس ما داك يسكن غيكا الناس يعني السيد يسكن غيكا والزوز الماركانس هانم اللي يولدند هادي إنك فوق الحربني هانم يولدند إنك يديت فوق الحربني أتنتاويت نختني وين هان يوم صافو سينو يسبق يقولو تغلي فيني يدو ضرينو هان الماركي هادي كاوا هان نرجو تضرير غادرة فروخ اللي يزريد سول إجني التغويت إنا عك مرات سكر يصرف داغس دالي نتا تيتنز نتا الوزير اللي نتقدم وقول لي دان اللي دازي كان عفار تيتنز مغار خت مغار اللي نتا السنيز كله نتا الحربان وانت مغار انايا يصرفني ست مغار اللي الناس ايوات ايوات كيما ما هي غادي يسكر الناس واسيدي غيكا مرات يسكر غير كانتني هاتي هي غيكا هاتي كله غتغار يزماي إما غيكا هاني هي الحكاية أفوز جاخلا هاني ختوزنت 100 رتمت ختوزنت 200 رتمت ختوزنت 500 رتمت هي ديس سيواليون هانا تيتاويت ناضي جورا اللي غادي يشتري جوالي أجمرنس يفوق يسكر ديريكس سيدنا علي يمنقرن سيدنا علي الحرب اللي يوتي سايكي السيفتو الزنتو وينس سير لا دوار يتصا وبليدان الناس ما كيستصاني الناس تعجبتي الناس مساقايونك الناس مسخفنك بعدا اسمو السؤال اللي يخفن يضر نصو ويوغيك يضر نصغي إلما دياري تاوي سيدنا علي لخرجت غوداين ندير موين غيد غيكا يزقور الوزارة اللي واللي كل حدا الملك واللي كل كان تيقوسين اللي كله دارسي صحام أريد تبي زوايد تبي كناري لا نتا ولا فروخ اللي يا من ربي تبارك وتعالى يجنو سلق قدرة ربي أي اللي غروح ويدمن يواجمر ننسن أدمر أي اللي كله جازرت نسكيلات غاد يحرر اللي يرارتن سمكا أوايا يتما لقيسايا غير اللي ساسفل دا هادي نتاتايا هادي يتسامحم يغي الزويدة كرا هان و سامحاتي ياس يغيس ناقصة كرا تسامح ميز غير اللي ساسفل دا أساون تديوير أكون الصبح ربي سامحاتي عن غير اللي ساسفل دا نتانا تساون تعودة عمر سطريكو يانن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أجل الله ذاتي نتنايا أكون الصبح ربي هان غير هذايا هاتي نوريز بوي البيتين نوريز الشعر نوريز هكذا الطمسكة ننات يدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يمدوك لنا دار غير عزان
أتي لما داغينا في يغتي بويد 200 كرايراتي بويد 200 كرايراتي ميارني جيتنغم الأخبار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.